حياكم الله متابعينا، متابعين مجمع راون. جبنا لكم حقائب ماركات، موديلات مختلفه، موديلات جدد، من افضل النوعيات المختلفة الجديدة الجايه. شوفوا لنا الشغل، شوفوا لنا الاناقه، شوفوا لنا اليده، القطعة الحلوة الجديده، الخشب سير طويل مثل هذا، جميع الوانه متوفر. بنات، شوفوا لنا هذا الشكل الجديد، اضافه جديده، الماركات مالته، قطعه حلوة جدا، حاليا متوفرة بكل الوانه. شوفوا لنا هذا الشكل مالته الثالث، جميع الالوان متوفر حاليا. شوفوا لنا القطع، شوفوا لنا مشينا على الالوان، شوفني الالوان المختلفة الجديدة بالكامل. هذا ابو القطعتين يجي جزدان مع الحقيبة مع كل واحد. هذا سير متن طويل، هذا سير متن ب 15,000 اثنينهم، اسعار جدا رخيصه. هذا عندنا الموديل يتكرر، جدا قوي، مطلوب، خانتين، هاي خانه وهاي خانه، حجمه وسط حلو، جميع الوانه متوفر. بعد بيسير طويل ثاني غير الظفيره. هذا عندنا تكرار جانا، قطعه تحفه، علامة اصدار الكنار الجديد، بسعر 13,000 دينار. اللي يريد عندنا كل شيء حسب نوعية اللي يريدها. عندنا هاي القطعة تحفه، جتنا البارحه، اليوم على وشك خلاص، مع هي والجزدان. هاي جلد حقيقي اصلي، ثلاث خانات، خانه، اثنين، ثلاثه، مع جزدان ب 16,000 دينار، جميع الوانه. شوفوا من الالوان، شوفوا الالوان، اللون الاسود بالابيض، بال off white، هذا اللون الماروني، كل الوانه حلوة وسعره ب 16. عندنا هذا الموديل، اليد مالته جدا حلوه، قطعه مرتبه وحلوه وانيقه، وجميع الوانها متوفرة. شوفنا الالوان، الجنس سعره 13، ال tiger، الاسود، الوردي، ال off white، البيجي، الكريمي. شوفوا لنا هذا الموديل، هذا عندنا جدا طلبه قوي. اول شيء قطعه حلوه، ثاني شيء حجمها وسط، قطعه مرتبه، ثلاث خانات داخلية مع جيب خلفي بسعر 15,000 دينار. بنات، البضاعة اللي عندنا المعروضه، الموديلات كلها حلوة وكلها انيقه وكلها اسعارها بسيطه. شوفوا لنا هاي القطعة بالداخل ثلاث خانات، قطعه وسطية جدا حلوه، ماركه، جلدها اصلي. اذا مو بالسوق 25 شرط ترجع القطعه. انا من ابيع لك ابيع لك اقل تكاليف، يعني سعري ما موجود. باعي لي هاي ثلاث خانات داخليه، هاي كيوبور، قطعه تحفه، شيء مختلف، مع جيب خلفي اربعه، يعني جميع الوانها متوفر. راسليني اودي لك صورها بالكامل. شوفني الوانها، الاسود، الماروني، التركوازي، الوردي، النيلي، ال off white، يشيل عليها. هاي الاسعار فقط بيش؟ هذا 16,000 دينار. عندنا اصدار الكنغر الحلو والماركه والانيق جدا، سعره 13,000 دينار، قطعه حيل حلوة بكل الوانها. شوفوا لنا هذا الموديل بال tiger بكل الوانه. شوفنا هذا الموديل، هاي بضاعة جدا حلوه، عروضها حيل حلوه، موديلاتها حلوه. شوفوا لنا هذا جد انيق وسعره 13,000 دينار، قطع حلوة وبضاعه العيد يمنا. مجمع الروان، عنوان الديوانيه، الحمزة الشرقي، شارع الهواء. ما تحتارين، احذيه، حقائب، ملابس، احذية اطفال، كله موجود، عطور، مكياج، وعندنا خصومات واقل تكاليف، اسعار بداخل المجمع ان شاء الله. اصحاب التجزيع اعراس، المناسبات، راح يكون عندنا خصم خاص وهدايا تحصلون من المكياج، وكل هلا بكم متابعين.